السلام عليكم ورمضان مبارك كريم. دخلت تيك توك باش ندير لكم فيديو على كيفاش يكون تيك توك ملي نربحوا بيرو، ولكن تعادلنا معاه ماشي مشكل. المهم كتسمى فرقه ديالنا قوية ما عمرها خسرات. و plus de ça نشوف les tags ديالكم اللي قلت لكم في انستغرام، ولكن لقطع الفيديو دار boom ديال عبد الحق النوري اللي بزاف الناس خرجوا عليه اشاعات انه فاق من الغيبوبه غير دابا. كاين اللي كيقول غير البارح فاق من الغيبوبه، كاين اللي كيقول غير عامين، كاين اللي كيقول مهرس، كل واحد كيقول. باه خرج البارح وخرج الصريح انه هادشي كله كيقول الناس غير اشاعات وغير خبر خاويه. دابا غنشوف الفيديو اللي خرج باه، موراها ندوزو الفيديوهات ديال الفريق الوطني ملي ربح البيرو ونشوفوا تيك توك كي دايرة الضجة ديالو. كما ديما خلي معاك واحد like بالرجوله باش شوية يطلع التفاعل، دير معاه شي كومونتيرات، دير فيهم الرياض المغرب ولا دير فيهم رمضان مبارك كريم ولا صلى على رسول الله، ودير معاك abonner وخلينا نبداو. نبداو اول موضوع اللي هو مهم بزاف ديال عبد الحق النوري. نشوفوا الفيديو تاعو ونشوفوا شنو قال باه على هذا الخبر او الاشاعات اللي كيخرجوا عليه. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الاب ديال عبد الحق النوري. رمضان مبارك علينا وعليكم وعلى الامة الاسلامية جمعاء. اليوم تفاجات بشي اخبار خرج في شي جريدة وكيتصلوا بي، انا ما شفتوش ولكن كيتصلوا بي الناس بزاف كيسولوني على الحالة عبد الحق. يعني داكشي غريب، واحد الكثافة بزاف داخل الوطن وخارج الوطن. الحالة اللي كاينه يعني باش نصحح يعني هذه الهضرة اللي قالوها الناس، عبد الحق فاق من غيبوبة هذه تقريبا 5 سنين وزيادة، هو فايق من الغيبوبه. اللي شفتوا كما قلت لكم الناس كيقولوا فايق انه غير البارح، كاين اللي كيقول عامين، كاين اللي كيقول شهر، فاق دابا 5 سنين. وكما يقول لكم دابا ذهنيا راه مزيان، زعما كيعرف يدوي كيعرف شحال من حاجة، ولكن جسديا واقيلا اللي باقي فيه شحال من حاجة. اسمعوا باش تعرفوا الخبر. تحسن الحمد لله. يعني الطريقة باش كان كيجاوب معنا كانت بطيئه في البداية، اما الان بسرعة الحمد لله. نحن نفضل عند ربي وهذا اللي كاين. اما اللي قال هذا عامين ونص ولا شنو ولا عاد فاق من الغيبوبه، داكشي كله غير هضره زايدة. الحقيقة اللي كاينه عبد الحق فاق من الغيبوبه هذه مده، الله يكثر خيركم. يعني نطلب الله تعالى يتقبل الدعاء ديالنا وديالكم في هذا الشهر المبارك وصالح الاعمال ديالنا وديالكم كذلك، والله يشفي مرضانا ومرضى المسلمين اجمعين، وربي يعافي مبتلانا، امين يا رب العالمين. هذه سنة الحياة والحمد لله على كل حال. ما نبقاو الانسان ما يبقاش يفتن خوه المسلم وسيدو في هذه الايام المباركة. وسبحان الله راني صدفة دابا راني في المغرب جيت نشوف الوالد، نحيي مع الرحيم، الوالد كبير في السن وعيان شوية، الوالدة توفات وتتفاجئنا بهذا الشيء. والله ما سمحت يعني ما تقدرش، التليفون ما كيحبش كلشي كيعيط الصراحة يعني ماشي مزيان الفتنة. ايوا نطلب الله تعالى يهدي هذا الانسان اللي كتب هذا الشيء ويصحح ويتعقل من الحاجة. حتى شي واحد مني ولا من الابناء ديالي قال شي حاجة، الحقيقة نحن قلنا تبارك الله عليكم. السلام عليكم. وتا واحد الفيديو خرج غير البارح، شفتو ان الناس مشاو كيصوروا عبد الحق النوري في الشرجم ديال دارهم وكيقول زعما راه يلاه فاق البارح والناس مجموعين كيغوطوا وكذا والهيلاله، ولكن داك الفيديو قديم بزاف ماشي ديال دابا. دابا نوريكم ثاني تا داك الفيديو. المهم فيديو كتبين فيه فاق من بعد عامين و9 شهور، ولكن حقيقة هذا الامر هي 5 سنين. دابا باش نشرح لكم plan، فهمتوا plan ديال عبد الحق النوري، ما باش ندير لكم فيديو بوحدو، بغيت نحشي هنا مع نيت ندير المنتخب وكذا باش بنادم ما يبقاش يفتن ويبدا الاخبار ماشي تاع لهيه. دابا ندوزو لتيك توك نهار ربحنا على بيرو كيف داير، خليكم معاه. هذا الفيديو هذا بزاف صراحة والله الا بزاف عجبني، تفرجوا. خداو بجوج حمراء. بجوج باش كيعجبوني مع مغاربة ولا العباد المغاربة فيهم النفس، واخا ياخذ حمراء واخا يخرج واخا يطرى اللي طرا، ما يسمعش انه واحد اخر يتعدى عليه ويتعدى على صاحبو كما كيدير امرابط. امرابط راه كيهضر مع شي حد كيتخبى في شي راس ولا شي لعبه، دمو سخونة. هذا واحد قال التقدير ديال البرازيل بيرو، نشوف واش يجيبها صحيح ولا لا. خي يجيبها صبر بعدا اول حاجة نشوفوا انت لاح الفيديو واش قديم ولا لا. شوف les commentaires، لاح الفيديو، صبر ندخلو كاع ال compte تاعو. لاحو قبل 3 ايام، donc ما يتلعب الماتش ناضي. شوفوا دابا اش قال. لا جاب المباراة ديال المغرب والبرازيل جابها لاصقة. نشوف واش جاب بيرو ولا لا. صفر بعدا الأولى مزيانة جابها، الثانية اللي جابها عطى شابو. لا خسر فيها 0-0. ولكن اشنو باش جاب ديك الأولى البرازيل؟ صراحة نعطيو شابو ديالو قصة انه محي الدين شابو تاع الصاص. كانوا كيديروها البرازيل ديما ديما فوقت ما يربحوا شي ماتش. نهار جا لعبوا معنا حنا البارح ما داروهاش. بوفال دار الشطحه هادي بزاف زعما هاي دارت. صراحة الفيديو بالضبط وكلشي كيدير عشي لاحوا بنادم ضرب 5 مليون like، 2 مليون partage عند النصارى، عند الغرب، عند كلشي بارطاجاه. بحال هكا كيضحكوا على البرازيل، زعما راه حنا اللي فرقه عيانه، وكيقولوا فرقه عيانه وكذا. جينا ربحناهم ودرنا الشطحه بحال استفز دوك اللاعبين البرازيل وكذا، زعما انتم عيانين انتم. صراحة الفيديو عجبني، ناضي بالرجوله. ما كتلاحظوا الحاجة بزاف هادي ماشي تيك توك، كيطلع لي بزاف د المغرب، مثلا بزاف د الناس عراقيين، مصريين، تركيين، حتى في يوتيوب كيبدا يديروا réaction على المغرب، لا على الديسك د المغاربه، لا على الكره. مثلا دابا تلعبات البرازيل البارح، بزاف ديال اليوتيوبر عرب ولا من الخارج، زعما من اوروبا، من بزاف ديال الدول، كيديروا ردة فعل على مباراة، ردة فعل على موسيقى امريكيه، ردة فعل على موسيقى ديال دور بينغو بحال هكاك. ولا كلشي مهتم بالمغرب من كاس العالم، سبحان الله، كلشي كيتفرج في المغرب، كلشي ولا مهتم بالمغرب. لاحظتوا هاد القضية هادي؟ ردوا البال في يوتيوب، كتبوا غير ديزي réaction، يطلعوا لك النصارى اكثر من العرب اللي داروا réaction. هاد القضية راه طوندي حتى هي. سمعوا حتى هذا شنو قال، سمعوا. عجب مائدة إفطار حضرتها؟ المغرب. عندهم كرم فظيع، واظن اكرم مائدة في الحمد العالم لله. هي المائدة المغربيه. أعجبني كرم المغاربة، المغاربة أعتقدهم أكرم شعب عربي. البلد الخير، البلد الطيب، المغرب كله خير. حتى قلت يا مغرب الأوفياء افخر، فما بلد إلا تمناك أما واشتهاك أبا. المغاربة قوم لا نؤتى من قبلهم. عشت مع المغاربة 7 سنوات فوجدتهم من أكرم شعوب الإسلام، بلد الأطهار، بلد الأشراف، حفاظ القرآن. شعب ورث كرم ضيافة البدو، أبواب بيوت المغاربة وجدت. افتخر يا مغربي، كنتي مغربي هبط طبعا les commentaires وكتب لي مغربي وافتخر، وحط شي هذا مغرب. افتخر لانك مغربي. كاع الدول كيضربوا بنا المثل وكاع الدول كيتمناو يكونوا بحالنا. لتفتح أمام ضيوفهم. المغرب أحسن بلد في العالم، عندنا أحسن صحراء، أحسن طبيعة. عقدت مسابقة للقرآن الكريم عندنا في البحرين، أغلب الجوائز حصدها شباب المغرب. أقولها وأنا متيقن، لو رفع وهذا الشيء هذا كامل قال هاد الناس، مازال المغاربه، زعما حنا اللي المغاربة ما عجبناش هذا الشيء هذا، donc حنا ما راضيينش على ال situation اللي حنا فيها وهما عجبهم. احسن كون حنا مثلا حنا كنا راضيين على ال situation وكانوا اللي مسيرين المغرب خدامين البلاد نقية زعما وخدامينها وكيخدموا بنيتهم وهلي، وكون فتنا اوروبا وفتنا كلشي هادشي هذا كامل. كاين الشفرة وكاين مثلا كتبغي تصيب ال chantier كيكتبها 70 عام وكيشفروا نص الفلوس مثلا بحال هكا، الجرادي ما كاينين، شحال من حاجة ومازال هادشي كاملو، والدول الاخرى كيضربوا بنا المثال. دابا كنتخيل دابا كون كان المغرب فيه مسؤولين خدامين بنيتهم، خدامين ما كيشفروا ما والو، وعليك عرفتي فين وصلنا؟ فتنا كون وصلنا الامارات ودبي وفتنا هذيك الجهه. الحمد لله على نعمه المغرب، حق الله. كتلقى واخا دابا راه الخضرة غالية وكذا، ولكن راه في العالم كله، الاردن فيها، لبنان، عرفتي لبنان باش تجيب كومير وحده خصك تدي معاك sacoche ديال الفلوس. كلشي الدول بحال هكا. دابا هادو الفيديوهات اللي طاقوني فيهم الناس ديال انستغرام اللي قلت لكم. دابا ندخلوا explore ونستركلوا فين، نشوفوا شنو طلع لي اول حاجه. هذا هو داك الفيديو اللي درت لكم في الاول، هو اللي طاح فيا سبحان الله. بالرجل وحق ربي اللي عجبني، حق الله، شي بحال مشات تشفى فيه زعما ديك اللعبة ديال دار لهم قلب. وحتى داك اللاعب اللي معنا ملي درب داك اللاعب البرازيلي وهو يضربو دفعو بلال اخنوس، المهم درب هذاك اللاعب البرازيلي وبقى فيه الحال وهو يضربو دفعو، باش عرف اننا واحد اللوم هنا. ما رضاش ان بلد مسلم افريقي زعما عيان وكذا، كيقول افريقيا انا غادي يغلب البرازيل، حنا غلبناهم وتعادلنا مع بيرو، حتى بيرو الفرقة واعرة. شتي زيدو فيديو اخر. اي واحد كيتفرج فيا الله يعطيه هادشي ان شاء الله، الطوموبيل، الفلوس اللي يعجبك. شكون هذا؟ شعر شكون هذا؟ انا مغربي، انا مغربي. بونو، سبحان الله كاع الفرق ديال برا اللي كيلعبوا فيهم المغاربه، مثلا بونو كيلعب في سيفيا، داك نصري حتى هو، بوفال كيلعب في واحد الفرقة واحدة اخرى، كاع دوك الفراقي ولاو كيتباهوا باللاعبين المغاربة. عرفتي ال compte تاع تيك توك ديال ديك. مشات لي سميتها. المهم اللي كيلعب فيها نيف اكرد، وكتحط لي الفيديو تاعو، غير الفيديوهات، ال compte تاعو كله كيحط فيه نيف اكرد. مفتخرين بالمغاربه زعما راه بزاف، حق ربي بزاف. خصكم تفتخروا بلادكم الدراري، بالرجوله. المغرب ما كانش بحالو، كاع الدول مفتخرين بالمغرب. فهمتوني زعما ديك اللعبة ديال حيت هو مش كيضربو ودار، حيت راه ماشي على القصد، ضربو قصدا. زعما ديك اللعبة راه فهمتوا شنو يكون، زعما راه مشى فيها الله يرحمه. هاد اللحظة هادي خص الحكم يعطيه حمراء، ولا يعطيه حمراء يقول ليه، يقول ليه حمراء، يقول ليه بين دار فيك خير، زعما لا تصدق واكل ولا شي لعبه بالرجال، اللعبة ناضيه. هذه هي اللقطة اللي كنت قلت لكم دار هذيك اللعبة، صراحة قتل هذه اللقطة راه بزاف. تزوج بنت الناس تورطها بعدين بعد حشومه الدري، حشومه. خاوه خاوه رجالي، الا كان شي جري كيتفرج فيا خاوه خاوه، حنا ضاحكين واخا ماشي دار troll على كتر في تيك توك نسكل بعقلي مسكين. بعدا واحد العين مع بلبولات ما رفعوا ليه دعوه شحال من حاجة. شفتو ديما تغبر شحال ديما شي فيديو، لا عارف شي حاجة يكتبها في commentaire شنو واقع ليه. شفتو شحال من فيديو لاح فيديو ديال انه رفعوا ليه دعوه ماشي في القناة تاعو، في قناة واحدة اخرى. donc بحال القناة تاعو معرضه للاختراق ولا شي بحال هكاك، ما عرفتش اللي فاهم plan يكتب ليه في commentaire. يا شديرة، يا شديرة ماذا فعلت؟ شوف يا شديرة ماذا فعلت؟ كي غندير ليها، كي غندير ليها بالا. عرفتي الفيديو هذا طلع ليه البارح اكثر من 50 مرة، 50 مرة كيطلع ليه، ماشي كنزيد فيه عليه ولكن بصح اكثر من 50 مرة كيطلع ليه هذا الفيديو ديال بوفر كيشطح بزاف. طلقوا به تيك توك الزوبين. الترند داير زوين، شبان لكم ديروا ولا لا؟ نقدر نديرو له في تيك توك. اللي ما عندهاش compte تيك توك تاع سميتو ياسين وزكي تيري zéro، يدخل عندي ال compte تيك توك. المهم فيديوهات كاملين لقاو تاع الكره باش تعرفوا ان هادشي كامل ديال الكره. هذا ما كان فيديو دوينا على المنتخب البرازيلي طرا البارح، دوينا على المنتخب المغربي مع البيرو، دوينا على الحق النوري اللي داكشي كلشي اشاعات، وشفنا تيك توك شنو فيه ملي لعبنا مع البيرو، وشفنا الدول العربية اللي كيدويو علينا بالخير وبالزوين شحال من حاجة. هذا ما كان الفيديو اليوم على المنتخب مع البيرو وعلى اشاعات النوري. ديروا like، ديروا commentaire، و نقدر اش بان لكم نحط لكم فيديو ثاني غدا. المهم كنحاول نكثر فيديو في رمضان باش ما نغبرش عليكم، باش هاد اليوتيوب خصها تبقى تلح يوميا، ولكن مع القراية وكذا كنمر شي ايامات باش تحفزوني. ديروا like، ديروا كومونتيرات بزاف في مرات المغرب، تابونوا عندي، وديروا انستغرام وتيك توك، كلشي كاين في ال description. هذا ما كان كيما ديما، bye bye، تهلاو.